Alors عندكم هنايا le corrigé ديال terrassement d'un pavillon. هذا l'exercice هذا اللي كنت صارت لكم عليه. إذا rapidement quelques remarques. D'abord décapage. هاد les dimensions اللي هنايا 5 متر 10 7 متر 20 هادو les dimensions extérieures ديال le mur de fondation. يعني ماشي هما les dimensions ديال la fouille on rigole. إذا خصنا نزيدو par exemple هنايا 10 سنتيمتر 10 سنتيمتر غترجع 7 متر 40. Voilà. هنايا au lieu de 9 متر 70 غادي ترجع 9 متر 90. اوكي عليها هنا حصلنا على هاد لي فالور اللي كتشوفوا هنايا وفيريفيهم مع لو كوريجي. بالنسبه لا كيسيون واحد جوج فوي اون ريغول. دابور اون ديكومبوز هاد لي فوي اون ريغول. وكاينه واحد لا فوي اون ريغول لا لارجور ديالها 70 هي اللي كتدور على لوفراج كامل كي اونتور لوفراج. وكاينه وحده هنا صغيره لي ديمونسيون ديالها ان بو صغارين اللي هما المور فيه 40. اذا لا فوي فيها 60. اذا لا فوي اون ريغول ديال 70 غنحسبوا لا لونغور توتال ديالها. ولا فوي اون ريغول الصغيره غادي نحسبوها غير هنا. يعني اون فا افوار بيزوان دو دو لين في داك الطابلو ديالنا. فوالا جبرت في لا بروميير 31,8 والثانيه 3 متر 3. بالنسبه لا هوتور سي اونيكمون 1 متر 45 ماشي 1 متر 52. Pourquoi? هنا vous allez voir le corrigé ou plutôt le plan ان لو نيفو ديال الدالاج ماشي هو لو نيفو ديال التيران ناتورال. كاينه واحد لا ديفيرونس دو 7 سنتيمتر. يعني لا فوي اون ريغول il va être 1 متر 32 plus 13. 7 cm ne fait pas partie de la hauteur de la fouille en rigole. Il donne 1,45 m. Vous savez? La même chose avec la fouille en pleine masse. La fouille en pleine masse, on ne va pas faire 30 cm. Là, on va faire 23 cm. Parce que 7 cm ne fait pas partie de la fouille. Il n'y a pas de sol au-delà des 7 cm. Oubliez les dimensions, on va la partager en deux parties. Et attention de ne pas calculer l'intersection entre la fouille en pleine masse et la fouille en rigole deux fois. C'est pourquoi les dimensions, ce sont des dimensions intérieures entre les fouilles en rigole. Ok? La hauteur à 0,23. بالنسبة le remblai, il y a deux types de remblai عاود. كاين le remblai extérieur qui entoure l'ouvrage. La hauteur ديالو شحال غادي يكون؟ غادي يكون 132 plus 13 moins 35. ياك شحال جاتنا في لو كوريجي لا هوتور ديالو 1 متر 10 alors que le déblai intérieur là la hauteur dialo c'est 87 cm. Et on va calculer la longueur totale. Par exemple, on va calculer la longueur totale ديال le déblai extérieur هو l'élément de 10 cm d'épaisseur de le remblai extérieur. Voilà, le remblai intérieur هو هذا. Et on doit vérifier les dimensions ديالها plus particulièrement la longueur. ياك لا تيغا calculer سهله هي الفوي اون ريغول لا فوي اون بلان ماس moins le remblai. On va pas faire entrer في هاد لي calculs le décapage. علاش؟ parce que le décapage شوفوا شنو قالوا لنا هنايا. لا le décapage فينا هو قال لنا sur toute la surface de fondation le décapage ces terres seront ultérieurement étendues autour du pavillon. يعني التصرف ديال الديكاباج ما غادي نعملوش ليفاكياسيون لا غادي نوزعوه في المحيط ديال البافيون حيت هاد لا تير فيجيتال كتكون فيها لي ماتيير اورغانيك صالحه بالنسبه اللي بغى يعمل شي جاردان ولا شي حاجه بحال هكا. بالنسبه لي فونداسيون بزاف ديال لي كالكول غادي يتعاودوا. مثلا لا سيميل اون بيتون لا لارجور ديالها بحال لا فوي اون ريغول ونفس لا لونغور. اذا لي لونغور اللي هنا هما لي لونغور اللي هنا لارجور اللي هنا هما لارجور اللي هنا. غير لا هوتور ديال لا سيميل سي 35 ياك هذه باينه. بالنسبه المور او ماسونري لو مور او ماسونري غتلاحظوا كو هنايا في لو مور اكستيريور اللي علاش حنا عندنا لا فوي ديال 70 غيكون فيها المور ديال 50 وعندنا لا فوي اون ريغول ديال 60
هي ديك الصغيره اللي هي انتيريور لو مور ديالها 40 ياك. هاد 31.8 غتبقى هنايا 31.8 لا لارجور نفس لا لونغور ديال لا سيميل هو لا لونغور ديال المور الماسونري. علاش؟ حيت عندهم نفس لاكس ودايرين نفس لا ديستونس ياك. لا لارجور يتبدل بيان سور. لا هوتور اون فا فيريفيي 0.97 ياك 0.97 فين هو. فوالا لو مور 0.97. علاش؟ حيت هنايا عندنا الهوتور ديالها كامل غنقصو منه شحال غادي نقصو منه واحد عندنا 87 غادي نزيدو لها 10 سنتيمتر كيف لقيناها. on va vérifier de ce côté là ياك. عندنا هنا 132 plus 13 هو donc 145 ياك. هاد 145 غادي نقصو منها 35 et 20 55 إذا غتبقى لنا 97 ياك. غادي تبقى لنا 97 تما on va la vérifier après. شنو عندنا دابا؟ قلنا pour le mur de maçonnerie intérieure. pourquoi هنا 3.3 وهنا 3.5 ياك. غادي نجيو نشوفو parce que ici هاد لو مور هذا ها هو غادي يدور هكذا وهذا il va pas s'arrêter ici مع la fouille. non, il va entrer jusqu'à l'intersection مع le mur de 70. pourquoi زدنا واحد 10 سنتيمتر ولا ميم شوز هنايا 10 سنتيمتر يعني هاد لو مور هذا ديال 60 ولا بليتو ديال 40 لا لونغور ديالو اكثر من لا فوي ديالو ب 10 سنتيمتر هنا 10 سنتيمتر هنا ياك. مزيان. La question suivante, chinage, les mêmes dimensions de la maçonnerie, la seule différence c'est la hauteur 0,20 ياك. وبالنسبة للريسوناج ولا دال دو فورم عندهم les mêmes surfaces يعني كاينة la première partie ولا la première partie هي هذه la deuxième partie هنا كاين لي ريسوناج وكاين لا دال عندهم les mêmes surfaces كيختلفوا في ليبيسور. لي ريسوناج 20 سنتيمتر ولا دال 10 سنتيمتر. غير في la longueur ديالها on va pas bien sûr utiliser 6 plutôt on va utiliser 6,2. pourquoi حيت هذا هو la distance intérieure entre les murs ولا دال حنا عندنا entre les murs comme vous remarquez في le plan الاخر ياك. ها هاد الشيناج وهاد بليتو هاد لي ريسوناج وهاد لا دال دو فورم كيوصلوا حتى لو مور c'est-à-dire هاد 10 سنتيمتر il fait partie. c'est pourquoi هنايا خلينا نفس العبر نفس لا ديمونسيون. فوالا يعني هاد 6.2 صالحة لها 4.10 صالحة لها 3.5 صالحة لها 4.20 صالحة لها. فوالا هادشي اللي كاين. ميرسي.